اكو ولد يحب بنية، وكل ما يروح يخطبها اهلها ما يقبلون، فقرر ياخذ شيخ عشيرته على شيخ البنية ويرحون للديوان. طبعا من عادات وتقاليد العرب انه يضيفون الخطار، لذلك خلوا الاكل، واول ما حطوا الاكل شيخ عشيرة الولد قال الشيخ عشيرة البنية دارمي: شرايك يا ابو الديوان يا الهم همك، نمشي ونعوف الزاد لو حلها يمك. اكيد افتهم معنى الدارمي، ومن عوايد الشيوخ يعتبرها عيب انه ضيوفه يتركون الاكل، فجاوبه ببيت دارمي: يحرم علي الزاد لو ما احلها، من هسه تمشي وياك وابنك رجلها. اتمنى عجبتكم هاي القصة، واذا عجبتكم اتمنى بالتعليقات تنطوني آراءكم، وان شاء الله القادم افضل، وتحياتي لكم.